سلمون، هسه شو راح تفرغين؟ افرغ الكيكه هنا. نبغى راح تسوونها على طول الصينية. اي. قبل مسلمان اهل الاهوار هاي الطريقة يستخدمونها. اي، قبل ماكو لا فرونه ولا كهرباء، كل شيء ماكو، مو بس الحطب. بس ام سلمان، انت هاي الكيكة جهزتيها؟ اي. العجينة فرشتيها على اي. الصينية. فرشتها بعد بس. بعدين نخلي الماء شوي. اي، خلينا مطال. مطال حدرها ومطال فوقها. بس ام سلمان، مو لازم شوي هذا يتكسر؟ لازم تسوونه هواي، مو؟ لا، لما اكسر اسوي وجه بساعة. يعني هو واحد يتكسر. اي، هو بعد يما يصير مطال. بس هاي ما اعتقد تكفي هاي عندك. لا، يجي خلي شيء ماكو هاي. شو؟ فوق شوي خاف تتلهوط. صحيح. شوف، معنا يابس ايوه، بس لا طق المطر، لا اخوي ما يوي الا انا في طريق. هاي حطيت الكانون هسه. اي. المطار اريد يصير جمر، يلا النوبة احط. نوب تخلين صينية. اي. هسه انت شعلت النار. اي. بعد ما شعلت النار ايش راح يصير النوب؟ بعد نبرة حوالي 200 كوتي، خاف تحترق. خافين عن الكيكه. اي. لا اي. تحترق. خاف تحترق من حدا. تمام، هاي چنكو مالتك. اي، هاي. صغيرة اكون على قد الصينية. اي، هاي عاشت ايدك. زين سلمان، هو چنكو يعني فايته على مود الكيكه ما تحترق؟ اي، على بس هاي كبيرة. ما يخالف، خليه قليل يعني. جاي نخليها كلها. سطيني مجال. عاد تفص منها؟ لا، ما بيش اقطعها. نسوي سطيني على قولتي جاي درب. هدنة هدنة. لا يما، طابة يا الطوابيج. اي، هسه راح احط هذا هنا حجرها ولا بخليه فوق. إيه، حتى لو حاطين ما يعني، حتى لو فوقها وحجرها ما يهم. لا، مو على مود تستوي من فوق ومن جوا. إيه. بعد انت لازم اعرف ولو انت كبرتي. چنكو راح تخلينا المنطال فوق. إيه. بس احنا حطيت مطال عليك، يلا ما تشوف. اي، خليها ذيك. كبونا من قاش، كبونا بشيء، احنا بس قصبة. بالله رفعيه، خلينا نشوفها بالتصوير. زينة من لا. زينة. لا، بس هاي شوية منها اطلعها، بس هاي منها شوي من حجر بعد. لا، راح اخلي فوق. ها، فوق، اي، عاشت ايدك، حتى ريحتها فاحت حلوة. مستوية تالي من حجر. اي. اي، استوت من حجر، شوف. كملت الكيكة مالتك؟ اي، كمل. بس هم حلوة. هاي كيكة ام سلمان كملت. اي، خلي ياكلون والف عافية. الف عافية عليهم. اي. حجي ام سلمان، كملت الكيكه اي. مالتك. كمل.